Surtout les terrains تاع تبرقه، وين كيما نقولوا عندهم des bons terrains ملاح بزاف، وين راح تسهل علينا مأمورية ان شاء الله باش نحطوا conserver ال ballon تاعنا. وان شاء الله surtout في تونس، parce que كيما نقولوا راك في الجزائر، الاجواء كيف كيف. احنا اللي همنا كيما نقول لك ان شاء الله نكون نأديو مقابله مليحه، و surtout من ال côté تاع الاداء وال groupe ان شاء الله.